طيب جاهزين؟ اول شيء راح نبلش بجنى وماما. يلا تعالوا. بسم الله. طيب يا جماعة لا تنسوا قبل الفيديو تعطونا like قوي جدا. like. like يلا، وتشتركوا بالقناة كمان اذا مش مشتركين عشان نوصل 5 مليون قريبا. ان شاء الله. يلا يلا نبلش. يلا. اي وحده بدك ماما؟ عندك هذا وهذا. يعني مين؟ ما تطلعوا هناك، انتوا طلعوا هون. طلع علي هون. شو؟ يلا. بدك؟ انا هون ولا هون؟ يمين ولا يسار؟ خلص انا مكاني. يسار. طيب يلا جنى يمين. يلا واحد. لا بس راح ياخذوا لقمة واحدة، شفطة واحدة. بس مش يعني بدها تطلع طعمها، يعني بدكم تحسوا فيها. طب عادي انا بده يحكي شو شرب. لا لا لا، لا اللي بده يدوق بده يحكي شو شرب. جاهزين؟ يلا واحد. قررت شكله والله. واحد، اثنين، ثلاث. اشبطوا يلا. عصير رمان. بندورة. صلصة بندورة. صلصة بندورة. شو زاكي لذيذ؟ لا لا جنى جنى مو حلاوة، مو حلاوة. ترى مو سيء. مو شو مو سيء؟ طماطم. طيب مو سيء، انا باكلها بالطبيخ. طيب شو ايه عجبها؟ بيتزا. ما بيتزا. احنا ما على فكرة هذا المفروض مش جديد هذا ابدا، المفروض يكون يعني حلو. ما هو عندنا العكس، معناته احنا هلا من هلا بنعطينا شيء من الحلو. يلا. طيب يلا دورنا انا وانت. يلا انا وانت. يلا انا بدنا نغمض، بدنا نغمض، بدنا نغمض. يلا شباب فتح. خلاص؟ طيب يلا جاهز؟ انا بدي هون زي ماما. شو اللي بدك؟ انا زي ماما. لا ما شفت؟ والله ما شفت شيء. لا ما شاف حرام. يلا. يلا. جاهز؟ خلص ماشي ولا مكاني. واحد. طيب ليش اخذت النظارة؟ بعرف. اشرب من عينيه. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقة. كلينكس كلينكس هاتي. بسرعة، شو بتشرب؟ قهوة. زاكي صح؟ اكيد اذكى من اللي هذا. انت بتعرف شو هاي؟ احذر. ما بعرف بس شيء. صويا، صويا. صويا شو؟ يعني صويا، صويا بتيجي هي عبارة عن خليط. شيء كثير شيء ابدا مش زاكي مبين. طيب يا جماعة هلا اللي حيصير انه انا ووليد راح نحط لماما وجنى شو اسمه الشيء اللي بعده. نعم. تمام؟ نعم. يلا وليد. بس لازم هدول الشلمونات يتبدلوا. يلا انا ببدلهم. ببدلهم. ماما وجنى غمضوا عينيكم. غمضوا عينيكم منيح. بسرعة بأمانة. لا لا بس غمضوا. لا لا غمضوا منيح. يلا. أمانة بأمانة ها. يلا أمانة. يلا. ممكن أفكر شوي. لا. تمام. لحظة لحظة. تمام. يلا. بوبو سند. بوبو سند قاعد بعيط. تمام؟ okay. يلا. جاهزين؟ يلا. واحد، اثنين، ماما شو بتختاري؟ مش دور جنى هلا. لا جنى، دور جنى اختاري. هذا. وانا هذا يلا. يلا. جاهزين؟ لو ورا ما يعطي اي ردة فعل لو سمحتوا. please. please انا اتاكد شو حطيناهم احنا. تمام. يلا، واحد، اثنين، ثلاث. بديل ليمون. طبعا ماما عادي بتتقبل اي شيء. كيف طعمه؟ بس شوية ملح. بس زاكي ها؟ جنى حطيناها شو كان هذا؟ شاي بارد. شاي بارد، okay. ماما. ترى ما بتحب الشاي البارد كثير. بس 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 خلص كفي. طيب هلا دورنا، يلا جيبوا لنا المصايب يلا. حاسة بتغشمها. والله ما غشينا والله. والله ما غشينا. إني ما سامحت. إني ما سامحت. يلا اللي بعده. يلا يلا. هلا دورنا، دورنا انا وعصومي حنغمض، انا غمض عصوم. عصومي غمض بأمانة، وليد غمض بأمانة. انا تعالي الله يسامحك يما، الله يسامحك. يا رب يا رب. اصبر شوي، اصبر. جنى زبطيهم. My small heart cannot يتحمل هذا الاشي. حطي هاي. عصوم اسكت بوشني. قلبي الصغير لا يتحمل وليد. okay. يلا فتح. مين دار يختار؟ حسب أنا. حسب خبرتي بالعصائر. انا بدي هذا. تمام، بما انه وليد راح يختار هذا، وانا كمان راح اختار هذا. ما بصير. okay انا بختار هذا. اه ما هو استنى، المرة الماضية مين اختار أول؟ انا. Okay خلص، معناته وليد لازم. اعطيني. والله حس معناته يا اخوان رحنا فيها، وحتى ماما. واحد، اثنين، ثلاث. سامي بسم الله. لا بسم الله. اسحب يلا وانت مغمض، غمض غمض عشان ما تحس بالطعم. مي. اصلا ليش تسحب تسحب؟ شو طلع لك؟ زيت زيتون. زيت زيتون. استغفر الله، بس علقت بحالي شو اسمه؟ بحرق لانه زيت الزيتون بحرق الحلق. بدون ازعل. مي باردة. ايش يعني انت؟ بستفز فيك يعني. يستفزوا فيك ليخرجوا أسوأ ما فيك، أسوأ ما فيك، ومن ثم يقولون هذا أنت. لا يا عزيزي، هذا ليس أنا، هذا ما أردتوني أن أصبح عليه. اعطيني مي. ما لو سمحت، لو سمحت. لا لا. حرام حرام، شربوا نقطة. طيب معلش بضل أخوك. جرب. لا. على فكرة صحي كثير زيت الزيتون. طبعا. بس مو شرب. بعرف بس مو في شرب. ناس بياخذوا معنا على الريق كل يوم على فكرة تمام، الصبح. أنا ما بدي أخذ معك. يلا هلا دور ماما وجنى. يلا. جاهزين؟ يلا تعال. رحنا فيها. يلا غمضوا، ما حدا يشوف شيء. الله، انت اختاري. طيب okay. تمام. دوري انا؟ انا ما اختار. على فكرة خنقنا. طب يلا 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 يلا. واحد، اثنين، ثلاث. اثنين. ماما اختاري. ماما اختاري. ماما حبيبي يلا. ماما. هيك يعني امعيني بالاختيارات، انا ما احكي، ماما ما تضحك. ما احكي، انا ما احكي، واللي ورا الكاميرا ما حد يحكي لو سمحتوا. هو دوري هلا صح؟ ما حد يحكي. يلا اختاري. انا بالعادة باخذ اللي قدامي، بس اليوم بدي اغير. حلو. جاي موتنا. شو ممكن يطلع؟ خلينا نشوف. تعالي يا جنى. والله هيك يعني I feel تعال. ماما ما دخلني. I feel في زيت زيتون. I feel انه في cheating بالموضوع، انا في غش في هيك، انا هيك هيك. لا لا لا. بتغشوا مع جنى. لا لا والله ما عندنا شيء مع جنى. هلا بتشوفي. العبي. ببطل هلا. العبي العبي. بنسحب. العبي. يلا، واحد، اثنين، ثلاث. والله حجي خلصت الكاسة. لا لا لحظة. ما بتطلع الهاي الشلمونة. طب خلص امسك امسك. ايه بحرق. بعد بعدي. شيء زاكي. افوكادو. وراك جرح حجي. طيب لك. يلا يلا هلا دورنا. مشروبي المفضل. انا والله قلت بدي احط افوكادو عشان ممكن يطلع لماما. انا والله حسيت انكم حاطينه المليح هون، فقلت اكسب اجر ببنتي وتاخذ المليح. الله اكبر عليك. الله اكبر، شوف الاخلاص في النية. يلا طيب اللي يلا بعده. دورنا. يلا دورنا. اشرب العصير بعدين. طب اشربي وانت شو اسمه. هلا دور على الصنو وليد. يلا، واحد، اثنين، ثلاث. حنخرب عليهم. جنى بيني بالكادر انت. تعالي. يلا غمض. غشاش، اسمعوا. والله انا ما بغش والله، اذا ولد بغش يا اخوان شوفوا انا ما بغش. صدق. ابو خالد تكفى، لا تقول تكفى، تكفى، لا تقول تكفى. يلا. استنى. شو؟ لحظة. انا حاسس انه في مؤامرة قاعدة تصير. مؤامرة برية. يلا، واحد، اثنين، ثلاث، فتح. هيا. دور اختار صح؟ حسب خبرتي. واحد، اثنين، ثلاث. قدامي. انت بدك تدور قدامي. ليش كله بضحك؟ دقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد، اثنين. ولا اوه. يعني شيء ايش جوا؟ ايش هو اسمي ما هو قريب للحليب، بس هو مش زاكي كثير يعني. هاي كريمة حلويات سائلة. نعم، كريمة حلويات سائلة. حلو، وانا مشروب غازي. مشروب غازي. مش عارف. بس يا اخوان ما بصيرش هيك، انا والله يعني. كم وحدة out انت؟ انا وحده. تنتين. لا، تنتين out هو. وانا وحدة out. وانا وانت ايش؟ وانا واحدة out. وانت تنتين out. انا تنتين out. وليد انا فزنا. تعال. تعال يلا تعاقبوا، جيب شطه. اللي بيفوز بيتعاقب. يلا. خلص هدول اخر شيء صح؟ تعالي يا جنى. جيب شطة. تعال. عشان تشربوا. يلا شطه عشان مين بده يشرب؟ انتوا الاثنين. ممكن. لازم اللي بيفوز صح؟ بيتعاقب، احنا هيك قررنا. بعدين اصلا احنا عندنا بعدين اصلا انت وفوزك لامك ولاخيك اللي ثاني واحد، واخيك ثاني واحد اصغر بشوي. طيب يا جماعة، زي ما انتم شفتوا طبعا فزنا انا وجنى اليوم في تحدي اليوم. كان تحدي لطيف وبسيط وجميل. أنا حسيت انه انا انضحك علي. وانا كمان. كيف؟ ما بعرف. انا حاسس، انا هيك حاسس. كل واحد اختار وكل واحد. بدي اعاقبهم، ما بدي اعاقبهم. لا خلاص، المرة الجاية، المرة اللي الجاية. بيفوز بتعاقب. على العيد، خلاص على العيد. المرة الجاية. على يعني هيك. طيب يا جماعة، ان شاء الله تكون استمتعتوا معنا. كان هيك بسيط خفيف، تحدي بسيط لطيف. ان شاء الله يعجبكم يعني، واذا حابين نعمل كمان تحديات اكتبوا لنا تحت في ال descrip في الكومنتات. في الكومنتات. ان شاء الله يكون عجبكم، لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل جديد، ولا تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، راح نراها تحت بال description، ونشوفكم حلقة ثانية، ومع السلامة. برافو، حافظين الاسامي.